كده هو. انت مش عارف ان الشيشه دي بتضر الاطفال وهي قاعده جنبك؟ اهو طفل اهو عايز يتربى. يا راجل ده هو اللي بغير لي الجوز. حرام عليكم، انت مش بتتفرج على الناس اللي موت جنبيه وبكره فاكرك يا حاجه يعدل. انت مش عارف ان الشيشه دي بتضر ابنك الصغير؟ ابنك بغير لي الجوز. بغير لك الجوزه؟ انت مش عارف الدخانه اللي بتطلع منك دي بتطلع بسرطانات بتخش جوه صدر العيل الصغير؟ والله انا باجي من الغيط عدمان العافيه ما بقدرش اغير حجر، باجي اقعد وهو اللي بيونيني. طب ما تبطل الجوزه اللي انت بتشربها دي. ما اقدرش ابطلها يا ابوي، اديني حاجه ابطلها. تديك حاجه تبطلها؟ ايوه. انت مش عارف انت، طب بالله عليك هسألك سؤال واحد، انت ما بتشتغل بالفاس في الغيط صحتك كانت وانت صغير زي صحتك وانت دلوقتي؟ لا العظمه بتكبر. طيب العظمه بتكبر ولا انتوا بتكبروها؟ انتوا مش بتحافظوا على صحتكم، انتوا لو بتحافظوا على صحتكم وتسمعوا